كفتة داوود باشا. مين ما بيحبش كفتة داوود باشا؟ بجد يعني من الأكلات الحلوة قوي، وهي فعلا أكل بشوات مع شوية رز كده مصري من بتاعنا، مع رز بالشعرية مع شوية البقدونس. دول بجد من أحلى الأكلات اللي أنا بحبها، ومش بندم إني أكلها حتى لو هاكلها كل يوم، فهي أكلة تجنن قوي. تعالوا نشوف المقادير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. معايا نص كيلو من اللحم المفروم قليل الدهن، حط عليه توم باودر وبابريكا وملح وفلفل والسبع بهارات مش اكتر، وبصلتين كده ضربتهم في الكبه وعصرتهم من الميه، وحطيت عليهم شويه من البقدونس، ويعني خلطتهم مع بعض، عجنتهم كده كويس جدا. وبعد كده هبتدي اجيب طبق فيه دقيق، شويه من الدقيق هقوم مكورها كده كور صغيرة، وانزل بيها في الدقيق كده، خلص الكمية اللي معايا كلها. هي يعني انتوا بتضعفوا اللحمة لو العدد كبير براحتكم، كمية اللحمة دي على حسب انتوا افرادكم قد ايه. نص كيلو برضو يعني كويس جدا، عمل كمية كويسة محترمة يعني. طبعا مع البصل والبقدونس فهو بيرمي معاكي عدد كور. ده شكلها بعد ما خلصت كل الكور بتاعتي. مية البصل ما ترموهاش ولا تغسلوا الكبة نهائي، احنا هنحتاجها وعايزينها. تعالوا نشوف هنعمل بيها ايه. حطيت فيها الطماطم بتاعتي اللي انا هضربها في الكبة دلوقتي عشان اعمل منها عصير الطماطم. في مقلاية بقى على النار كده حطيت مكعب من الزبدة، ولو عايزين تحطوا عليه شوية من الزيت مفيش مشكلة، بس انا شايفة ان مكعب يعني كويس قوي عشان اللحمة فيها نسبة دهون برضو. حطيت فيها كور اللحمة كده، انا مش عايزة اسويها، انا عايزاها تاخد لون من كل الجوانب، والدقيق بتاعي يختفي، واللون البنك بتاع اللحمة كمان يختفي. احنا مش بنسوي هنا، هي مش عملية تسوية. الدقيق هنا بيحافظ على كرات اللحمة بتاعتي. انا طبعا يعني ايه جهزت الطماطم وعصير الطماطم وكده، كنت سبتها في الفريزر حوالي 5 دقايق 10 دقايق يعني تمسك نفسها. دي خطوة يعني مش اساسيه، بس انا شايفه ان هي بتمسك اللحمه كويس برضو. لو اللحمه مش ما كانتش في التلاجة، لو لسه جايه من عند الجزار، يفضل ان انت تدخليها الفريزر بعد ما تتبليها وتكوريها. هنا كنت بعمل رز بشعريه فبوريكم يعني ان انا بعمل الاتنين مع بعض. هنا كانت كرات اللحمه بتاعتي خلاص اتحمرت وبقت جاهزه، طلعتها. وطبعا مش هنغسل المقلايه، في نفس المقلايه نزلت بعصير الطماطم اللي انا لسه عاملاه، وحطيت عليه مكعب من مرقة الدجاج. تمام. انا هنا مش هتبل كتير في الطماطم بتاعتي، علشان كده كده اصلا الكفته متبله كويس، فيها بابريكا وفيها ملح وفلفل وسبع بهارات وتوم باودر، فيعني هي كده كده اللحمه متبله كويس. هنا كنت حطيت مرقه الدجاج، وحطيت عليها حوالي معلقتين كبار من معجون الطماطم. عايزين تزودوا بقى، تزودوا المقادير دي بتاعتكم بقى. لو هتضعفوا كميه اللحمه ضعفوا الطماطم وضعفوا معجون الطماطم. انا حاطه في الطماطم حوالي 5 وحدات من الطماطم صغيرين. لو انتوا بقى بتحبوا الصلصه كتير في كفته داوود باشا تقدروا تكتروا، انا بحب الصلصه ما تكونش كتير قوي. تمام كده. حطيت بقى معجون الطماطم، حطيت معلقتين كبار، قلبتهم كده، دمجتهم مع الطماطم بتاعتي اللي انا ضربتها في الكبه. وبعد كده بقى ممكن يعني ابتدي بقى ان انا ابهرهم بشويه من الفلفل وشويه من الملح. ما تزودوش الملح، ما تنسوش ان الكفته معانا متبله وفيها ملح عشان ما تبقاش معاكم حادقه في الاخر. هنا بقى خلاص كده كانت تقلت معايا، يعني خلاص كده سمكها كويس جدا، وغليت واتسبكت، فجاهزه ان انا انزل عليها بكرات اللحم بتاعتي اللي احنا عملناها. طبعا مش قادره اقول لكم يعني جمالها وحلاوتها. هنا كنت حطيت لها بس شويه ميه مغليه عشان كانت تقلت قوي، فحطيت شويه ميه مغليه بس مش كتير عشان ما تبقاش صايصه معاكي، لا حطي شويه ميه مغليه صغيرين. انا بحبها يعني قلت يعني اخفها شويه علشان لما احط فيها اللحمه تستوي، لان احنا اللحمه عندنا واخده لون بس مش مستويه. فانا قلت اللحمه تستوي بقى في الصوص كده شويه، فلازم تبقى الصلصه مش سميكه. واحنا سبكناها اوكي وكل حاجه، بس مش عايزينها سميكه، هنخفها بشويه من الميه، وهنسيب كده فيها كرات اللحم بتاعتنا بتاعت كفتة داوود باشا يعني حوالي 10 دقايق على نار متوسطة. بصوا بقى بنزل كل الدهون اللي نزلت في الطبق من الكفتة، احنا عايزين كل طعم اللحمة يبقى معانا في الصلصة.
اديتها تقليبه كده بس يعني قبل ايه ما اسيبها لوحدها كده تتسبك وتغلي وتستوي على نار متوسطه كده. وحطيت بقى شويه من البقدونس مش كتير دي عشان تدي طعم للصلصه بتاعت الكفته، يبقى فيها طعم البقدونس. على فكره البقدونس من الحاجات اللي بتودي الاكل في حته تانية خالص في الطعم والجمال والحلاوه بجد. يعني كتروا بقدونس. كانت استوت بقى ونزلتها هنا في طاجن. هنا بقى ممكن تدخلوا الطاجن ده تحت الشوايه ياخد لون الكفته من فوق لو حابين، لكن انا بحب الصلصه تبقى كده وبحب الكفته تبقى يعني ايه مش متحمره كده. لكن لو انتوا عايزين تدخلوها تحت الشوايه دي خطوه اختياريه تقدروا تعملوها. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وكومنتات كتير، واشوفكم في حلقه جديده من مطبخ لوري. باي باي.